زيتون بطريقة الاعراس، يجي محمر ومجمر كيما راكم تشوفوا. ما تنساوش ب j'aime، abonner. يلا اكتشفوا الوصفه. في كوكوط نديرو الزيت ونزيدو اطراف تاع الدجاج، نقلوهم مليح كيما راكم تشوفوا. من بعد كينا نجيبو حبه تاع بصل اللي كنت رابيتها ولا تبغوا تسكرشوها، نديرها ونزيدو حبه نتاع الكاروطه نكونوا قطعناها مليح، les épices، حرور، ملح، سكنجبير، فلفله حمراء، كوري تاع الدجاج والورقة تاع الرند. خلوهم يتعسلوا مليح كيما راكم تشوفوا. نمرقوا بالماء حامي ونزيدو الزيتون، المعدنوس، ونخلو الزيتون تاعنا يكمل طيابه. هنا في جهة بعد ما طاب لي الدجاج نقلعه وندهنه بالدهان مع الفلفله حمراء، يعطينا تحميره بزاف شابه للدجاج تاعنا. هنا ندخلهم للفرن يتحمروا ونجو نقدموا الزيتون تاعنا بعد ما طاب، جا ما شاء الله بالمرقه خاطره وجا بنين. هنا كيما الدجاج بعد ما داري ديك التحميره، الله الله. هنايا كنت موجده الشامبينيون، نرشو ديك المعدنوس، الله الله. وهنايا شوفوا لي الزيتون تاعي كيفاش جا محمر. حفظكم، صحة رمضانكم، à la prochaine.